ويا منو؟ الكبير ابو جعفر الغالي ومحمد الزيدي. غالي. ابو جعفر، لا تتوقع ايش قد مشتاق لك اني. والله داعي اشواق يا صار كم سنة ما شايفك. اليوم شفتكم بالنقابه. فدوى لقلبك. كانت ندوه حلوه، استذكار الاعلام الحربي ودورنا بالجبهات. يعني خصوصا انت والله كان دورك يعني مميز. الحمد لله. انت وكل الزملاء اللي كل مراسيل قناة العراقية. قناة العراقية بالذات، شبكة الاعلام. مرحلة كانت مرحلة صعبه، والحمد لله والشكر عدت هاي المرحله، لكن الحمد لله. الان اصبحت هي تجربه، هاي التجربة الكل المفروض يستفاد من عندها وتدرس دول غيرنا طبعا. فعلا. مراحل اقل من العراق، شوف شلون انتجت افلام وسوت اشياء. المفروض نستفاد من التجربه. ان شاء الله نستفاد. نصدرها ان شاء الله للعالم. انت مو بس مراسل حربي، انت بطل من ابطال شبكة الاعلام العراقي. حبيبي، لا جاي وياك لو ما جاي؟ يعني جاي وبطل واصله قديم. عنده وصمة. اكو بالهذا ويانا حمود. بالقتال كان عندي وياكم. ساعة الايمن والايسر. ما مقتنع ابو جعفر. شنو؟ جاي.